احنا الان بالصحراء، صحراء قصر خرانه، عم نصور زي بحيرة او بركة مع القمر. بسم الله، مع القمر و مع المجرة. معانا هون اكثر مصور، اول واحد بشر. كيف حالك بشر؟ شو اخبارك؟ معانا سامر. سامر اضحك اضحك اضحك. معانا حسام. حسام. خير للجمهور. علي مساء الخير. علي. ومعانا مصور جاي من تركيا. وينك وينك؟ شفتك. كيفك؟ اهلين. شو اخبارك؟ تمام. شو بتصور؟ المجرة. مجرة. فالمنطقة اللي بتصور فيها زي ما انتم شايفين فيش فيها ولا نقطة ضوء. ضوء فلاش هو الوحيد اللي مصور، وخربنا ضوء الفلاش.